والله الجزائر دولة أقل من إن إحنا كمصريين نتكلم عنها، يعني هي دولة مين الجزائر؟ إحنا كمصريين شرف ليهم إن إحنا نقول كلمة الجزائر بس. فهم ده شعب غريب، يعني شعب أنا شخصيا مش فاهم هل هو عربي ولا هل هو أوروبي، يعني عامل زي البني آدم اللي لا منه راجل ولا منه ست. فآه والله. هذا محمد رمضان قبل ب15 سنة، وقت اللي كان نكرة ما يعرفه حتى حد، حب يوري روحه، قام يسب في الجزائر، يحب يبمبي هكايا ويشوفوه العباد. وقتها صارت مشكلة ما بين الجزائر ومصر على ماتش متاع كورة. في الوقت هذاك فما برشا فنانين كبار كيف كيف زاد قالوا كلمات خايبين على الجزائر، أما من بعد رجعوا وطلبوا السماح. وهو في الوقت هذاك ما سمع به حتى جزيري، ما يعرفوش شكون هو في الاخر. وهو في الفيديو اللي كنا نسمعوا فيه قال لا زيرية لا عرفناهم، لا عرب لا أوروبيين. هو في حد ذاته التوا قاعد يلوج على الأصول متاعه، مش عارف على روحه هو شكون من أصله. وكما قال لا عرفناهم لا رجال لا نساء، كما يقولوا الأقدار متاع العباد تخرج من الأفواه. أنا كما تعرفوني في les lives متاعي ديما نقولكم راني ضد الفتن، مرحبا بالدول الكل ومرحبا بالناس الكل والمسلمين الكل. هو محمد رمضان بالشيء اللي عمله خلى 80 مليون مصري ما فماش سبة ما قالوهالوش في 48 ساعة الأخرانية. شوف ربي سبحانه وتعالى يمهل ولا يهمل. انت قبل ب15 سنة سمع الكلام للجزيرية اللي تزاير بلاد 1.5 مليون شهيد، التراب متاعهم بدم الشهداء محروسة من عند ربي سبحانه وتعالى. شوف الدنيا دارت دارت وما فماش سبة ما سمعتهاش من ولاد بلادك. الحاسيلو لا علينا منه، تحيا الجزائر.